شبكات الحاسبات ليها أنواع كتير، وعشان نقدر نفهمهم اتحطوا بكذا تقسيم. منها ما هو طبقا للترانسميشن مود، منها ما هو طبقا للمساحة الجغرافية، ومنها ما هو طبقا لطريقة إدارة الشبكة نفسها. نبدأ بالتقسيم طبقا للترانسميشن مود، واللي هنفتكر أسامي الأنواع فيها إنها دايما بتنتهي بحرف EX، زي سيمبلكس، هاف دوبلكس، فول دوبلكس. سيمبلكس من اسمها هي نوع شبكات الاتجاه البيانات فيها بيكون اتجاه أحادي، من مرسل بعينه إلى مستقبل بعينه طول الوقت. طول الوقت جهاز هو المرسل وطول الوقت جهاز هو المستقبل، وفي هذه الحالة بنسميها سيمبلكس. أما الهاف دوبلكس بيكون البيانات ماشية في الاتجاهين بس بشكل مختلف. في وقت معين بيكون في داتا واحدة بس رايحة من المرسل إلى المستقبل، بعديها بفترة ممكن المستقبل يتحول إلى مرسل والمرسل يتحول إلى مستقبل وتمشي الداتا في الاتجاه العكسي. اما الترانسميشن مود اللي بيقبل ان يكون فيه داتا في الاتجاهين في نفس الوقت بنسميه الفول دوبلكس. الفول دوبلكس بيكون فيه الداتا ماشيه في الاتجاهين، والجهازين ممكن يكونوا مرسل ومستقبل في ذات نفس اللحظه. انواع الشبكات طبقا للمساحه الجغرافيه المغطاه، ودي بتنقسم الى لوكال اريا نتورك لان، وايد اريا نتورك وان. لان هو نوع الشبكه المحليه اللي ممكن تكون موجوده داخل مبنى او في المسافات اللي اقل من 3 كيلومتر. بنستخدم اللان نتورك علشان نعمل إتاحة أو شيرنج للملفات والخدمات بسرعة عالية ما بين الكمبيوترز. مسؤولية إدارة الشبكة اللان بتقع على شخص واحد بس، وهو المسؤول عن إدارة هذه اللان. أما الشبكة الوان فهي الشبكة المتسعة، وهنا بنتكلم عن شبكات ممكن تكون عابرة للقارات، أو بنتكلم عن شبكات ممكن تشمل أحياء ومدن وتوصل دول مختلفة أو تعبر محيطات. وطبعا سرعة الاتصال في الوان بتكون أقل من اللان. في الوان بنلجأ لبعض الشركات لإدارة الشبكات، ودي بنسميها ISP أو Internet Service Provider أو مزود لخدمات الإنترنت. تقدر تعرف أمثلة أكتر على التكنولوجيز الموجودة في شبكة اللان والوان في الاتاتشد دوكيمنت باسم LAN and WAN Technologies. لو هنقسم الشبكات طبقا لأنواع إدارتها، ممكن نقول إن في شبكة بتدير نفسها عن طريق الموجودين فيها واسمها البير تو بير نتورك، وفي شبكة أخرى بتدار عبر مسؤول واحد عن كل الأجهزة اللي فيها، ودي بنسميها الكلاينت سيرفر نتورك. في البير تو بير نتورك كل الأجهزة بتكون متساوية في الإمكانيات، مفيش جهاز مركزي، حتى الاستورج بيكون على كل جهاز. كل الأجهزة أصحابها هم اللي بيتحكموا فيها، والمعلومات والبيانات اللي عايزين يشاركوها مع بعضهم بيكون عن طريق اختيارهم هم. نظم التشغيل على الأجهزة البير تو بير بتكون كلاينت اوبريتنج سيستم زي ويندوز 7 أو ويندوز 10. الشكل ده من الشبكات ممكن نلاقيه في معمل أو في مجموعة من الأجهزة لطلبة أو لموظفين بيقوموا بعمل أو مهمة معينة محتاجين فيها شيرنج للبيانات والمعلومات الموجودة على أجهزتهم ما بين بعضهم البعض، يعني السكيل بيكون على مستوى صغير. أما الكلاينت سيرفر نتورك فهي مستخدمة في الشركات الكبيرة وكمان على الإنترنت. بنلاقي فيها مجموعة من الخدمات بتتقدم باستخدام جهاز مركزي بنسميه السيرفر. السيرفر بيكون عليه دور إتاحة البيانات والمعلومات وتقديم خدمات، وممكن كمان يكون عليه دور الاستورج. نظم التشغيل اللي بتكون موجودة على السيرفر بيكون اسمها سيرفر اوبريتنج سيستم زي ويندوز سيرفر 2012 أو 2016. السيرفر بيقدم سيرفيسز لمجموعة من الأجهزة المتصلة بيه. كمان الهاردوير بتاع السيرفر ونظام التشغيل بتاعه بيكون أعلى بكتير في الإمكانيات من مجموعة الأجهزة اللي بتطلب منه الخدمة دي، وده عشان يتيح للسيرفر إن هو يقدم الخدمات اللي المفروض يقدمها للعملاء أو للأجهزة اللي حواليه اللي بتكون ضعيفة الإمكانيات.